يمتى عمال النظافة ينظفون الدنيا منهم؟ رسالة من النجف الأشرف إلى العرب، إلى الخليج. شاركونا المقطع هاي من مركز الشيعة، هاي القصيدة. وهذا الخليع العربي، هذا الخليع العربي راسه برجل الأجنبي، يا غيرة الله اغضبي. ومشكلة الجاهل ما يدري، مشكلة الجاهل ما يدري، هو بالأوضاع جاهل. والمجتمع شي وحده وحكمه جيب ومائده، والوعي بالناس عاطل، الوعي بالناس عاطل. خله يشتم بالجبال القاعد ببير النذالة. يروح قائد يجي، يروح قائد يجي، يروح قائد يجي. واللي شامت بالشريف، اللي شامت بالشريف تعاينه للشرف فاقد. دعنا من العروبة والزعامات، دعنا من العروبة والزعامات، ذلتهم خواصف حيدريات. انت حذرت يا علي الانسان، انت حذرت يا علي الانسان، ثوب الملك مني لبسه شيطان، ثوب الملك مني لبسه.